راهبة هندية بين الشعوذة والقداسة. هو شاسع بين هالكلمتين اللي بتختصر حياة هالراهبة اللي عاشت بين حلب وكسروان بالقرن ال18. لقبت بالصوفية الآثمة وخلقت أزمة سياسية ودينية بفترة الإمارة الشهابية. أسست رهبانية خاصة فيها وادعت أنها متحدة بالمسيح وأنه بيحكي بلسانها، وأقحمت الكنيسة الكاثوليكية بمشاكل غير مألوفة بهيداك العصر. بهيدا التوثيق نحن مش بصدد لا تبرئتها ولا إدانتها، حيث اختلف الكتار حواليها بالرغم من أنه الكنيسة الكاثوليكية أدانتها بالشعوذة. رح نسرد سيرتها الذاتية اللي حولتها من مصافي القديسات إلى درك الساحرات، من شافية إلى قاتلة، كأنه ما كان عندها خيار تاني. لما ما قدرت تكون الصفة الأولى التصقت فيها الصفة الثانية. مين هي الراهبة هندية اللي اتهمت بالهرطقة؟ بس قبل ضروري نعطي لمحة تاريخية عن دير بكركي اللي ارتبط اسمه باسم الراهبة هندية بالقرن ال18. بنى خطار الخازن وهو أحد أعيان بيت الخازن من الإقطاع دير بكركي عام 1703، وكان بوقتها عبارة عن بيت صغير للخورة مع كنيسة صغيرة. من سنة 1730 لسنة 1750 كان باستلام الرهبان الأنطونيين. بعد 1750 أصبح تحت سيطرة المطران جرمانو الصقر والراهبة هندية عجيمة، ليصير مقر لأخوية قلب يسوع لحد العام 1779. ولدت هندية بحلب ب16 آب 1720، ولكن بعض المراجع بتقول إنها ولدت بآخر شهر تموز وتعمدت باسم حنة ب6 آب. والدها شكر الله عجيمة ووالدتها هيلانة حوا، وكانوا من الموارنة الميسورين اللي بيتعاطوا التجارة. سنة 1725 بعمر ال5 سنوات شافت هندية المسيح بمنامها حسب أولى بكتابها سر الاتحاد، وهو كتابها اللي بيحكي عن تجربتها الصوفية، حيث قالت: في سن الرابعة أو الخامسة سمعت بصوت واضح بأنني سوف أؤسس أخوية من الرجال والنساء وأكون رئيستها. كانت تضل تقول إنها مسكونة بالمسيح وإنه بيحكي فيها وبلسانها، وبقيت على عنادها للآخر. لما صار عمرها 18 سنة ظهر عليها المسيح حسب أولى وأمر بإنشاء رهبنة قلب يسوع عام 1738، وهون بلش يبين عليها التزهد وأساليب قمع الجسد وقهره، فصارت تجمع الحصى والأشواك وتحطهم بفرشتها، وكانت سعيدة كتير بالأوجاع اللي كانت عم بتعاني منها، حتى إنها كانت تحط بصدرها شوك حد الأطراف يومياً لحد ما تنزف. تعلمت هندية على يد الآباء اليسوعيين وتبنوها بالبداية، وعملوا على نقلة إلى لبنان سنة 1746، واستمر دعم لها حتى عام 1748. الأب فانتوري هو أحد الآباء اليسوعيين اللي أشرف على تعليمها بداية 1742، وحاول أنه يخليها تتخلى عن دعوة إنشاء الرهبنة والالتحاق بأي أخوية موجودة ومعترف فيها، ولكنها ما اقتنعت. ذاع صيت انخطافات هندية بحلب لسنوات عديدة، وسنة 1746 لما بلغت عمر 26 سنة وبعد وفاة أهلها أقنع الأب فانتوري للالتحاق بدير عنطورة للرهبان اليسوعيين، وهيك صار. بوقتها ما قبلت هندية إنها تستبدل اسمها باسم حنة اللي هو اسمها بالمعمودية، لأنه كان بدها تمنح اسم هندية قدسية معينة نسبة لسيرة القداسة اللي كانت عم بتخطط إلها. عاندت إنه تلبس ثوب الرهبنة مع راهبات أخريات، لأنه كان بدها تلبس لباس الرهبنة الخاص فيها بالرغم من محاولات التهديد والعنف والتجويع والطرد خارج الدير. وعلى هالأساس عام 1750 أنشأت رهبنتها الخاصة باسم رهبنة قلب يسوع اللي ما كان الفاتيكان سمح بالتعبد إلها بعد، وهيك أصبحت رئيسة دير بكركي. تغيرت حياتها الراهبة ومعها راهبتين 2، راهبة من دير حراش اللي صارت نيبتها
وهي جبلية تدعى كاترين من ساحل علمة، وكانت تقرأ وتكتب وآمنت فيها كتير. وراهبة تانية اسمها تيريزيا، وهي بنت نوفل الخازن قنصل فرنسا في بيروت. وهون لازم نذكر انه كان في صراع على النفوذ بين ما يسمى الحلبيات، يعني الراهبات اللي جايين من حلب، والجبليات يعني الراهبات اللي جايين من كسروان. ورئيس دير عنطورة اليسوعي الفرنسي ما كان مقتنع بقداسة هندية، وبالمقابل دعمت الغالبية العظمى من رجال الدين الموارنة هندية، مثل بطرك سمعان عواد، طوبيا الخازن، يوسف اسطفان اللي شفيته من علة بلسان. وهيدا الدعم أثار امتعاض الآباء اليسوعيين. بالدير مارست هندية قداستها، صارت تشفي الأولاد، تعيد الشهية، تدر الحليب، تشفي بمجرد اللمس، وتهافت عليها نساء الرعية، وكانوا يركعوا قدامها ويتغطوا هن وولادهم بطرف ثيابها. الكل آمن فيها، حتى البطرك ذات نفسه ركع قدامها. وهون سعى الكرسي الرسولي لعلاج غرورها وأوهامها واعتدادها الشديد بولايتها. بهيدي الفترة ومع عودة الصراع مجدداً بين الحلبيات والجبليات، خافت هندية على رئاستها من الراهبات الجبليات وأبعدتهم عنها ما عدا كاترين اللي اضطهدتهم استداداً لاتهامات بأنهم بدهم يقتلوها. وبلش فصل فظيع من الإجرام والتعذيب اللي هو أشبه بمكائد قصور السلاطين وحريمهم، وتم قتل العديد من الراهبات حسب ما قيل. عام 1773 هربت تيريزيا الخازن اللي هي من درعون، وماري مكرزل من بيت شباب، وإسبيرانس الشنايعي من غسطة، من دير بكركي إلى دير ساحل علمة أحد أديرة راهبات القلب الأقدس، فجزاهم البطريرك اسطفان بالحرم الكنسي. بعد خبر الهروب نفذت عمليات تفتيش من خلال فاليريو دي براتو حارس الأراضي المقدسة عام 1773. فأعدت هندية للراهبات اللي ضدها سجن، وهو عبارة عن حجرة بطرف الدير غطت جدرانها بالخشب لما حدا يسمع صوت التعذيب من الداخل. وأمرت بحبس الراهبات بالحجرة المظلمة أسابيع وشهور، وتركتهم للجوع والعطش وروايح البول، وأمرت بضربهم، ويقال إنه كانت تحبسهم بالقبور المظلمة. كانت الشكاوى عم تنهال على الفاتيكان اللي أرسل بيدرو دي موريتا للتحقيق بأوائل 1774، واللي اتخذ سنة 1775 موقف ضد مذهب هندية. وسقطت صاحبة الرهبنة سقوطاً مدوياً سنة 1779، حيث أصدر البابا بيوس السادس مرسوم بنص على أنه هندية مخادعة والعقيدة اللي روجت لها باطلة، وعلاوة على هالشي سحب منها وسام القلب المقدس، وعلق البطريرك يوسف اسطفان من جميع الوظائف الكنسية، وعين مكانه ميخائيل الخازن. ولكن عام 1784 أعيد البطريرك يوسف اسطفان إلى السلطة، في حين عاشت هندية بقية حياتها كراهبة محصورة في مختلف الأديرة ومحظور عنها أي عمل كنسي، وتوفيت ب 13 شباط 1798 بدلبتا كسروان. من البداية كانت قداسة هندية بالميزان. كيف قدرت هالراهبة بالقرن الثامن عشر أنه تفرض نفسها بهالشكل؟ هل كانت بتعرف مدى قوتها وقدرت بذكائها أنه تخضع الآخرين لإلها؟ أو إنها بالرؤية تبعيتها وصوت المسيح اللي ادعت أنه عم يحكي من خلالها تصرفت بلا حرج وأصابت من البداية قبل أن ينقلب حظها والسحر على الساحر؟ بنهاية حلقتنا بدي أذكركن بالكومنتس تبعولكن، بالسبسكرايب، بتفعيل الجرس لتعرفوا أيمتى رح تنزل الحلقة القادمة، وباللايكات أكيد. شكراً.